السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبتمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد، جمعه مباركة للجميع. المهم ها هي واحد الطبسيل ديال الكسكسو، يا سلام، عرفتو كي داير بنين واعر وريحه السمن طالعه منه. هنايا درت ال courgette، خيزو مع اللفت. اللفت صغرتها بزاف. ايوا المهم والفول واللحم ديال الدجاج. المهم قصيعه ديال تبرد القلب واعرة ومع شوية ديال الحرور راه ما عندك. هنايا كسكسو يا البنات، انا ما كنشربوش بزاف حيت انا ما كتعجبنيش بزاف، حيت يكون شارب بزاف بالمرقه. انا كيعجبني تكون الخضرة فيه بزاف ويكون رطب وديك المريقه تكون خاتره، وهذاك هو الكسكسو والا فلا. كيجي يا سلام. المهم نسيت القرعة رتي ليا ما درتهاش. المهم راه كاينه ال courgette، تبارك الله، راه حنايا قلال والخضره كثيره. المهم ما درتش القرعة درتي ليا، المهم ماشي مشكل، راه كاينه ال courgette. ها تبارك الله الطبسيل، يا سلام، والله الا ديال تبرد القلب. المهم من هادشي كامل انه بنين، عرفتو واحد البنه يا سلام واعرة. هنا نجيب معلقه، شي حاجة زوينة زوينة زوينه. ما كيحمقني حيت شحال هادي ما كليت كسكسو، كناكل غير السميده. هانتوما شفتوا كسكسو واعر واعر، عرفتو الخضرة كتحمقني مع كسكسو. شي حاجة top، عرفتو ريحه السمن يا سلام. المهم بالصحة والراحه، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.